عربيتك بتقطع منك، عربيتك وانت واقف على السرنسيه فيها اهتزاز وبترج منك، لمضة الشيك منورة معاك على طول بتنور وتطفي، في تقطيع معاك في المشي، في تفتفة اللي هو بالعموم بنسميه ايه؟ مس فاير. عشان العربية تكون شغالة بانتظام لازم يكون وصل لها هوا وبنزين وشرارة بوجيه مظبوط. اي فقد في الحاجات ديت هيحصل لك تقطيع، تفتفة، برجلة في العربية وحضرتك واقف. يعني ايه هو المس فاير؟ باختصار المس فاير هو فقد في الايه؟ في الاشتعال. يعني ايه فقد في الاشتعال؟ يعني في غرفة مش شغالة، يعني مش واصل لها شرارة ولا بنزين ولا هوا. طبعا حضرتك عايز تعرف ايه هي اسباب التفتفة. عندك نوعين من المس فاير، في منها نوعين. النوع الاول ان هي اعراض الميكانيكية، وعندك اعراض ظاهرية. النهاردة انا هكلم حضرتك عن الاعراض الايه؟ عن الاعراض الظاهرية. طب ايه هي الاعراض ديت؟ خليك معايا وانا هقولك ايه هي الاعراض ديت. اول حاجة من ظاهرة المس فاير هو عدم الاشتعال، يعني غرفة الحريق مش واصل لها شرارة بوجيه. يبقى المشكلة عندك لا اما في البوجيهات، لا اما الكويلات، لا اما قطع في الاسلاك. وبكده تلاقي العربية عندك واقفة متلتة عشان العربية مش موصل لها ايه؟ شرارة الايه؟ البوجيه. تاني حاجة وهكلمك عليها، مش واصل لها ايه؟ مش واصل لها بنزين. لا اما عندك في رشاش قاطع، لا اما سلك من الرشاش مقطوع، لا اما الرشاش متسخ من الداخل يعني مسدود. تالت حاجة وهي مشكلة دخول الهواء. وانا كلمت حضرتك في البداية عشان عربيتك تكون دايرة بانتظام لازم يكون وصل لها هوا مظبوط، شرارة بوجيه مظبوط، يكون وصل لها بنزين مظبوط. اول حاجة من اعراض الهوا انسداد فلتر الهوا. تاني حاجة عندك تنظيف البوابة، يكون البوابة متسخة تمام فمش بتنظم لك دخول الهواء. تالت حاجة وهو حساس الماس ايروفلو سنسور، بيكون الحساس ده من الداخل بيعوز ايه؟ بيعوز يتنضف. رابع حاجة وهو حساس الماب سنسور. الحساس الماب سنسور وظيفته ان هو بيقيس كمية الضغط الداخلي في الايه؟ في المنفذ. فلما يدي اشارة للكمبيوتر غلط عن الدخول الهواء في غرف الاحتراق مش هينظم الكمبيوتر دخول البنزين في الوقت الايه؟ في الوقت المناسب، والشرارة في الوقت المناسب. وبكده هيحصل لخبطة في تنظيم الايه؟ في تنظيم الهواء، فهيحصل فقد في الايه؟ فقد في الايه؟ في الاشتعال. العربية هتنور مع حضرتك الشيك انجن. خامس حاجة وهو ظهور قطع في خراطيم الفاكيوم. يكون عندك خرطوم الفاكيوم بيدخلك هواء مش محسوب من حساس الايه؟ من حساس الماس ايروفلو سنسور، او تشقق في خرطوم اللي هو بتاع العمة. فالحساس مش بيقرا الهواء اللي بيتسرب من بعد الايه؟ من بعد الحساس، فبالتالي العربية بيدخل لها هواء زيادة. الهواء الزيادة ده مش محسوب، فالحساس هيدي اشارة غلط للكمبيوتر، فيحصل عملية فقد في ايه؟ في خليط الهواء والبنزين. رابع حاجة من ظاهرة المس فاير وناس كتير بتغفل عنها ومحدش يعرفها كتير، دخول زيت مع الايه؟ مع الهواء. ازاي بيدخل زيت مع الهواء؟ انا هقول لحضرتك ازاي بيدخل زيت مع الهواء. عندك اول حاجة اللي هو بلف البي سي فالف. البلف ده بيكون مفتوح على طول، فبيدخل لك هواء عن طريق الايه؟ عن طريق عمة الايه؟ عمة الهواء. فبالتالي الزيت اللي داخل مع الهواء ده هيختلط مع الايه؟ هيختلط مع البنزين تمام والهواء والزيت. فايه اللي هيحصل بعد كده؟ هيحصل ان عندك في الغرف الاحتراق الحريق مش هيكون مظبوط، وبالتالي هتلاقي العربية مسجلة معاك مس فاير على غرفة رقم 1 أو 2 أو 3 أو 4 أو أيا كان. فالبلف ده بيحتاج يتغير لو لقيت عندك الأعراض
اللي زي كده او لقيت عندك خرطوم الهواء في زيت او تنشيع زيت، فحضرتك هتعوز تغير بلف البي سي فالف. وبكده انا عرفتك الاعراض الظاهرية، واستناني في حلقة تانية وهقول لحضرتك على الاعراض الميكانيكية للمسفاير. ما تنساش تعمل لايك وشير عشان يستفيد منها الغير.